عليكم اخواتي. اليوم ندير لكم salade تاع les artichauts. هكذا درت لهم، غليتهم في الماء والملح، نحيت لهم هذاك الشعر، نقيتهم هكذا. نديرها هكذا بمغرفه تاع مغرفه صغيرة هكذا، نحي لها العلفه تاع الداخل هذاك الشعر. voilà هذا ندير له نعمروه. هذه الكيفية تجي شوية bizarre كما نقولوا، au lieu ندير الروز ولا macédoine درت لسان العصفور، حاجة جديدة، ان شاء الله تعجبكم الكيفية تاعي. عندي لسان، كمية من لسان العصفور، عندي شوية زيتون اخضر، عندي maïs، حبه طماطم درتها هكذا قطع صغار هكذا، عندي حبه جزر ربيتها هكذا، عندي جوج بيضات غليتهم في الماء سكرفجتهم هكذا، عندي زيتون اسود، شوية فلفل اكحل، وهنا درت شوية جوج معالق تاع خل، 4 معالق تاع زيت الزيتون وشوية ملح. دوك نبداو الطريقة. ندير هادي سمع الصفور على بلاصة تاع الروز. كاين اللي يديروا ثاني، كاين اللي يديروا la macédoine، البطاطا، زروديه، شوية جلبانه هكذا. نزيدو هذا الزيتون وال maïs مع طوماطيش هكذا، نزيد هذيك la carotte râpée، voilà هذاك البيض، نخلطوها هكذا، نخلط كاع المقادير. نديرو لها نسيت شوية فلفل كحل هكذا، ما تكتروش. نزيدو لها شوية مايونيز، شوية مايونيز. اللي ما تقدرش على المايونيز ديري fromage de régime، تجي خفيف احسن. هذا تاعنا اللي حابة دير تزيد شوية مايونيز تزيد، انا هكذا ça suffit. دوك ناخذ هذا هذوك القرنون، ندير هادو هكذا، هاهم هكذا، نزيد لهم هكذا. voilà نعمر كاع les artichauts تاعي، ومن بعد نوليو نشوفوهم في طبق التقديم. هاي الكيفية تاعنا واجدة، ان شاء الله تعجبكم. هاي كيفاش جات مليحة بزاف، surtout شهر رمضان قريب على الابواب. ان شاء الله الكيفية تاعي تعجبكم. تقدروا تديروا مقادير اخرى، الجلبانه، تضيفوا حوايج حاجات اخرين. انا نحبهم، يحبوا الولاد هكذا. ان شاء الله تعجبكم الكيفية. ما تنساوش تشتركوا في القناة، تبارطاجيو. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.